قبل ما نبدأ ما تنساش تشترك في القناتين وقناة الفيس وتعمل لايك للفيديو، وشكرا لكل الناس اللي بتدعم سواء باشتراكات أو لايكات أو كومنتات. يلا بينا. وقفنا في الجزء اللي فات من هو وبريت اللي اتحكم عليه بالسجن في المنفى، واول لما راح لهناك بدأ المساجين اللي وبريت نفاهم يعذبوه بسبب اللي هو عمله فيهم، وهنري راح له بعدها متنكر وقال له ان هو ينقذه وهيبعت له رساله لحلفائه، ولكن في مقابل الكنز بتاعه السري. وبريت وافق واداله فعلا الرساله ومكان الكنز. وبنكمل احداث بهنري اللي بيقول لفان ان هو قبل ما يمشي فهو عايز يعرف ايه الموجود في الرساله اللي اوبريت بعتها للدوق الفريد، وبيلاقي اوبريت بعت لالفريد بيقول له ان هو لو خرجوا من هنا فهو يديله الحاجه الوحيده اللي هو اتمناها طول عمره. وهنري بيبدا انه يضحك ويقول ان اوبريت شخص مخيف كالعاده وعنده اسرار للكل، وفان بيقول له ان هو مش فاهم ويقصد ايه بالحاجه اللي هو اتمناها طول عمره، وهنري بيقول ان هو مش عارف ولكن هي اكيد حاجه ماديه. وبيشوف بعدها الرساله الثانيه اللي اوبريت كان هيبعتها للدوق ارثر، وبيلاقي ان اوبريت طلب منه يحرره من السجن في مقابل ان هو ينضم له في خطته ويبقى الكلب الوفي بتاعه تاني. وفان بيتعصب ويقول الوغد ده مش باين الخطه او اي حاجه بيخططوا ليها وانه مش فاهم، وهنري بيقول ان اللي فهمه هو ان اوبريت كلب ارثر وارفريد، ولكن هو كان رفض ارثر طلب معين او اجله، ويقول ان معنى كده ان هم محتاجين فعلا ان اوبريت ينفذ الخطه دي عشان يوقعوا الدوقين في الفخ. وهنري بيروح بعدها يتناقش في خطته مع فان وبيقول ان هو ناوي يقضي على كل النبلاء مع الامبراطور وعائلتهم، ولكن هو قبل ما يبدا في تنفيذ الخطه فهم محتاجين ياخدوا ثروه اوبريت الاول. وفان بيقولوا فعلا وان هم يبقوا اغنياء جدا، وهنري بيقول له ان اوبريت كان عنده مدن كتيره تحت حكمه ولكن هو عرفه ان كنزه موجود في قريه مامونت وان هو ناوي يروح ياخده حالا ويرجع. وفان بيقول له طيب وان هو يدنه يعذبه لحد ما هو يرجع، وهنري بيقول له طيب وان هو يروح يتكلم مع ايزن شويه قبل ما يسافر. وفعلا هنري بيروح يقابل ايزن اللي بيكون فرحان جدا باللي حصل في اوبريت، وبيقول لهنري يعذب اوبريت اكتر، وهنري بيقول له ما يقلقش وان اوبريت هيشوف عذاب مفيش بشر اختبره قبل كده. وايزن بدأ يضحك ويقول له كان متوقع كده منه وان هو شخص مذهل. وهنري بيسأل ايزن عن اخبار قصر الملكي بعد اللي حصل، وايزن بيستغرب ويقول له ان مفيش اي حاجه جديده وان الاجواء لسه زي ما هي. وهنري بيقول الغبي ده بيتكلم عن ايه وان مركزه اوبريت اتهم بالخيانه وتم نفيه وان المفروض القصر الملكي وكل اللي فيه يكونوا في حاله هيجان. وهنري بيقول له ايزن ان طالما اوبريت تم طرده فاكيد مركز المركز بتاعه بقى فاضي، وايزن بيتفاجئ ويقول له فعلا ولكن الدوق الفريس حذره وقال له ما يفكرش ان النبلاء يسمحوا له ياخد مركز المركز، وبيكون متعصب وبيقول ازاي الاوغاد دول يهددوه كده. وهنري بيدن يضحك ويقول له ايزن ما يقلقش وان هو وعده ان هو يوصله مركز المركز عشان كده مش عايزه يقلق وان هو هيساعده يقضي على اي حد بيحاول يقف في طريقه. وايزن مستغرب وبيساله هم هياخدوا مركز المركز ازاي، وهنري بيقول له ان هو بدل ما يسيب الامبراطور وباقي العائلات الاقوى يختاروا الشخص المناسب فهو عايزه يقترح نفسه الاول على الامبراطور. وايزن بيقول له بس هو ما يقدرش يطلب بطريقه مباشره كده، وهنري بيقول له انه مش هيطلب من الامبراطور ولكن هيجبره يعمل كده عن طريق مبارزه بين النبلاء. وايزن بيتفاجئ من كلامه وبيقول انه مقدر عرضه ولكن الثلاث دوقيات الكبرى عندهم فرسان وجيوش كامله بيهم وانه مش هيقدر يهزمهم في مبارزه. وهنري بيقول له ما يقلقش وان هو هيشارك في المبارزه دي وهيفوز بالنيابه عنه. وايزن بيتفاجئ وبيساله هو هيشارك ليه، وهنري بيقول له لان هو المفروض التابع بتاعه وان فوز التابع هيبقى فوز مباشر للسيد بتاعه. وايزن بيدن يضحك ويقول انها خطه ذكيه وان هو دايما يقدر يعتمد على شخص ذكي زيه وان هو هيستناه يجيب له مركز المركز لحد عنده. وهنري بيقول له طيب وان هو يمشي حاليا لان في حاجه مهمه عايز يعملها الاول. وايزن بيقول له طيب وان هو لو وقع في اي مشكله يستعمل اسمه وان الكل هيخاف منه لان هو تابع لكونت ايزن. وهنري بيسيبه بيمشي وبدا انه يضحك ويقول ان هم حلفاء لحد ما تيجي اللحظه اللي هيقضي عليه فيها. وهنري بيستعمل بعدها سحر الانتقال ويروح لمدينه مامونت وبيقول ان هو اول مره يشوف المكان ده وان هو لازم يروح لعجوز هانسن بسرعه عشان ياخد الكنز. وهنري بيروح لشخص عجوز عايش بعيد عن المدينه وبيساله اللي هو العجوز هانسن، والعجوز بيساله هو عايز ايه، وهنري بيقول له كلمه السر اللي اوبريت قال له عليها، والعجوز ده بيتفاجئ وبيقول له يحصله وبيدخلوا بعدها لجوه البيت، والعجوز بيقول له ان هو هينفذ اوامر مبعوث سيده وبيستعمل كل قوته وبيدمر ارضيه البيت وبيسحب بعدها مقبض سري موجود في الارض والارضيه بتبدا تتحرك تحتهم. وهنري بيكون متفاجئ وبيساله هو بيعمل ايه ولكن بيتفاجئ بظهور سلالم سريه لمخبأ موجود تحت الارض، وهنري بينزل وبيستعمل سحره وبيكشف عن المكان وبيلاقي الكنز اللي اوبريت قال له عليه. وهنري بيكون متفاجئ ويقول انه كان متوقع حاجه مميزه ولكن ده كله مجرد ذهب، وبيستدعي بعدها كليفر وبيقول له ياخد كل حاجه موجوده هنا للفضاء السحري بتاعهم، وهو بيقول له حاضر وبيسحب كل الكنوز الموجوده. وبعد ما كليفر بيخلص هنري بيستعد ان هو يمشي ولكن أليجون بيخرج في لحظتها وبيطلب من هنري يستنى، وهنري بيتفاجئ وبيساله بيعمل ايه، وأليجون بيبدا يفحص المكان وبيعرفه ان في حاجه غريبه هنا، وهنري بيقول له ان هو فحص المكان اساسا ومفيش اي حاجه،
ولكن الاجون بيتجاهله وبيبدا يحفر في الارض وبينزل يدور تحت وبيخرج بعدها كره كريستاليه غريبه وبيقول لهنري ان هو لقاها. وهنري بيكون متفاجئ ومستحيل وان دي بيضه ارواح، ولكن هي ليه مدفونه هنا وليه الاجون هو اللي شعر بوجودها بس على عكسه. وهنري بيشكر الاجون وبيقول له ان دي بيضه ارواح نادره وان هم لازم يتعاملوا معاها بحذر. ولكن فجاه هنري بيلاقي المكان بدا يتغير من حواليه، وهنري بيتفاجئ ويقول اللي بيحصل وان ده سحر مكاني، وبيبدا يستعمل سحره ويقول للشخص المتخفي ان هو لازم يخرج دلوقتي قبل ما هو يدمره. وبيخرج بعدها شيطان سكار من السحر المكاني، وهنري بيضحك وبيقول له مش متوقع ان هو يزوره ابدا. وسكار بيقول له ان هو ما استدعوش بقاله فتره كبيره عشان كده فكر يشوف احواله. وهنري بيقول له طيب وان طالما هو حضر بنفسه فهو المفروض يفيده، وبيساله لو هو عارف البيضه دي او اي معلومات عنها. وسكار بيضل يفكر في الموضوع لفتره وبيقول له ان دي بيضه ارواح. وهنري بيتعصب وبيساله لو هو شايفه غبي وان هو اكيد عارف معلومات اكتر من كده. وسكار بيقول له ان البيضه دي مش من عالم البشر او من العوالم الطبيعيه. وهنري بيتفاجئ وبيساله قصده ايه، وسكار بيقول له انها من عالم الجحيم زيه وانها مش بيضه ارواح عاديه. وهنري بيساله لو هو يعرف اي حاجه عن الروح الموجوده فيها. وسكار بيساله لو هو شايفه خبير ارواح وانه المفروض يسال اي خبير ارواح عنده في المملكه وهو هيساعده. وهنري بيقول له انه مش هيقدر يعمل كده وان كل مكاتب الارواح في المملكه تحت سيطره الدوق الفريد، وبيقول ان الفريد كان ساحر ارواح ممتاز في الماضي ولكن كان في عداوه كبيره بينهم. وسكار بيقول له انه ما يقدرش يساعده اكتر من كده وان هو يرجع للعالم الطبيعي بتاعه تاني وان هو يستدعيه لو احتاجه. وهنري بيقول له طيب وان هو ما عندوش خيار غير ان هو يشوف ايه الروح اللي هتخرج من البيضه دي وبيزرعها في جسمه، وبيقول ان هو يستناها تفقس زي الاجون. وبيعدي بعدها كام يوم وبيروح للقصر الملكي وبنشوف الامبراطور عامل اجتماع مع كل النبلاء عشان يختاروا مركز جديد. والامبراطور بيقول لهم ان هو بيقترح ان هم يعينوا كونت ايزن في مركز الماركيز بسبب ولائه الكبير وكشفه لاوبريت. والدوق الفريد بيعترض ويقول للامبراطور ان دي مش الطريقه الصحيحه لاختيار الماركيز. والامبراطور بيساله قصده ايه، والفريد بيقول له ان النبلاء بيمثلوا شرف الامبراطور وان لو ايزن ما كانش مناسب في مركز الماركيز فده يهين شرفه وشرف المملكه كلها. والامبراطور بيقول له بس هو مش شايف اي مشكله في اختيار ايزن للمركز. والفريد بيقول ان احسن لهم يدوا فرصه لباقي الكونتات في المملكه عشان ما ياثروش على العلاقه بتاعتهم بالنبلاء. والامبراطور بيقول انه واضح ان هو عنده فكره لاختيار الماركيز وبيساله هو عايز يعمل ايه. وكونت ايزن متدخل في لحظتها ويقول للامبراطور انه موافق على اقتراح الدوق وان لازم هو وكل الكونتات الباقيين ياخدوا نفس الفرصه المتساويه. والامبراطور بيقول له طيب وانه موافق على الرغم من تفضيله ليه. وايزن بيشكره ويقول ان حصل بالظبط زي ما هنري قال له وان هو اتدرب معاه كتير على الحوار ده. والدوق الفريد بيكون متفاجئ من رد ايزن ويقول الوفد ده وافق على كلامه ليه وان في العاده كان هيرفض وهيعمل مشكله كبيره وانه مش فاهم. وبيتساءل لو الاشاعه اللي اسمها صحيحه وان هو افعى كانت بتدعي الغباء عشان تهجم عليهم في الوقت المناسب. والامبراطور بعدها بيقول لكل الموجودين يقترحوا الافكار بتاعتهم عشان يختاروا المركز الجديد ما بين كل الكونتات الموجودين في المملكه. وايزن بيقول للامبراطور ان هو عنده فكره كويسه هتقدر تساعدهم. والامبراطور بيساله ايه الفكره اللي عنده، وايزن بيقول له ان طالما كلهم عندهم فرص متساويه فليه ما يعملوش مبارزه رسميه ما بينهم عشان يحددوا الاحق بالمركز. والامبراطور بيتفاجئ وبيقول له ان ده اقتراح غريب. وايزن بيضحك ويقول ان هو يخدع الامبراطور بموضوع المبارزه الرسميه ده عشان يمنع الفريد وباقي النبلاء من التدخل. وبيتسال لو الفريد هيتحرك دلوقتي ولا هيسكت. والفريد بيتعصب وبيساله يقصد ايه بمبارزه رسميه وان كده كل قاده العائلات هيرفعوا سيوفهم على بعض وان ده خطير جدا في المملكه. وايزن بيضحك ويقول ان هو اتصرف بالظبط زي ما هنري قال له، وبيقول لالفريد ان هو فهمه غلط وبيقول له ان قاده العائلات هيختاروا فرسان يمثلوه في المعارك دي وبكده مش هم اللي هيوجهوا سيوفهم لبعض. والدوق الفريد بيتفاجئ بكلامه ويقول ان ده مستحيل. والامبراطور بيدان انه يضحك من كلام ايزن وبيقول له ان فكرته عجبته جدا وبيقول لكل الموجودين ان هو يعتمد فكره ايزن وان المركز اللي هياخد مكانه اوبريت هيتم اختياره بمبارزه رسميه. ولكن بيوصل في لحظتها واحد من الحراس ويقول للامبراطور ان في معلومه مهمه هو لازم يعرفها حالا. والفارس ده بيقول له بعدها عن المعلومه وبيعرفه ان حصل تمرد في واحده من الممالك اللي هم مسيطرين عليها. والامبراطور بيتفاجئ وبيساله مملكه ايه وهو بيقول له مملكه شترا الصحراويه وان التمرد حصل بسرعه فيها وتم السيطره على العاصمه والعيله الملكيه والنبلاء اللي فيها هربوا بسرعه. والملك بيكون متعصب جدا ويقول ان الاوغاد دول خانوه وان هو ساعدهم يعيشوا بدل ما هو يقضي على المملكه بتاعتهم ولكن دلوقتي بيتمردوا عليه. والامبراطور بيكون متعصب جدا وبيتساءل هو هيعمل ايه دلوقتي وازاي هيتعامل مع التمرد ده. وايزن بيحاول يقترح عليه فكره ولكن الدوق ارثر بيتدخل ووقف ايزن ويقول للامبراطور ان هو عنده فكره ويقول ان هم يقدروا يبعتوا كل الكونتات اللي عايزين يترقوا لمملكه شترا عشان يخلصوا من التمرد ده. والامبراطور بيساله قصده ايه وارثر بيقول له ان هم كانوا ناويين يعملوا منافسه ما بينهم فهم احسن لهم يبعتوهم لهناك ويحددوا الفايز ما بينهم عن طريق اللي هيقضي على التمرد بسرعه. والامبراطور بيقول له فعلا وان كمان هم قدام باقي القاره هيبان ان الكونتات هم اللي اخدوا القرار ده بنفسهم وان مش هيبقى للعيله الملكيه اي علاقه بقمع مملكه تانيه.
وارثر بيقول له فعلا وان الكونتات هيسيبوا كمان قوه حمايه هناك عشان يمنعوا اي تمرد في المستقبل. والامبراطور بيضل انه يضحك ويقول انه كان متوقع كده منه وان هو ذكي جدا وان هو موافق على اقتراحه ده، وباقي النبلاء الموجودين بيتضايقوا من اقتراح ارثر وبيقول ان الوفد ده ورطهم. وايزن بيفتكر كلام هنري اللي طلب منه يوافق على اي اقتراح جديد لو الاجتماع ما حصلش فيه زي ما هم توقعوا وان هو يتصرف بعد كده. وايزن بيقول للامبراطور انه موافق على اقتراح الدوق ارثر وان هو يقضي على التمرد اسرع من الكل، والنبلاء الموجودين بيتضايقوا ويقولوا ان هم في ورطه. والامبراطور بيقول لكل الكونتات يجهزوا ويتوجهوا بجيوشهم لمملكه شطرة حالا، وهم بيقولوا له حاضر. وايزن بيروح يتكلم بعدها مع هنري وبيعرفه عن اللي حصل والتمرد اللي وقع في شطرة، ويقول لهنري ان الخطه بتاعتهم كانت نجحت خلاص ولكن التمرد ده دمرها. وهنري بيكون متفاجئ وبيقول ان دمار المملكه الاقوى بدا بدري، يا اما في حد بيخطط لحاجه بدون علمه. وبيقول لايزن ما يهتمش وان هو يهتم بالوضع الجديد ده وهيتعامل مع موضوع شطرة. وايزن بيكون فرحان وبيقول له ان هو يثق فيه، وهنري بيقول له طيب وبيساله لو هو يقدر يديله معلومات عن باقي الكونتات اللي هيشاركوا معاه في الاخضاع. وايزن بيقول له طبعا وبيعرفه ان موجود 2 كونتات مشاركين معاه في عمليه الاخضاع وعايزين مركز الماركيز زيه، وهم كونت ايجي قائد رماحين في الجيش وكونت فالكون قائد قوات الرمايه. وبدا بعدها يشرح له عن طبيعه مملكه شطرة الصحراويه واداله معلومات عن قوات المتمردين اللي سيطرت على المملكه حاليا. وهنري بعد ما اخذ كل المعلومات بدا يحط خطه واستلم السيطره من ايزن على قوات الجيش بتاعه. وهنري بعدها قال لايزن ان هو يروح يجهز فريق خاص للمهمه دي لانها مهمه صعبه، وايزن وافق وقال ان هو يعتمد عليه. وهنري كان فرحان جدا وقال ان هو يبدا اول خطوات تدمير المملكه بالنبلاء اللي فيها، واستعمل بعدها سحر الانتقال وراح اخذ فان وهيلجر لمدينه موشو الصناعيه. وهيلجر ساله عن سبب وجودهم هنا، وهنري بيقول له انهم محتاجين معدات قويه عشان المهمه بتاعتهم، وهم بيسالوهم محتاجين معدات مختلفه ليه، وهو بيقول لهم لانه هو يعمل فريق خاص هيكون منفصل عن قوات ايزن ومهمتهم هي المراقبه والاختراق. وفان بيساله وايه المعدات الخاصه اللي هو ناوي يصنعها عشان يجيبهم لمدينه موشو الصناعيه، وهنري بيقول له ان هو يصنع معدات من معدن الكولت النادر. وفان وهيلجر بيتفاجئوا ويقولوا له بس ده معدن نادر جدا وصعب يلاقيه، وهنري بيقول لهم ان هو قدر يعثر على كميه كبيره منه وان الحجر ده كان ممنوع من التجاره بسبب ندرته وقدرته على زياده المانا، وان هم يصنعوا لنفسهم دروع منه. وبيقول لهم ان مفيش اي حداد في العالم يقدر يعمل المعدات بتاعتهم غير حداد موجود في مدينه موشو، وان هم يروحوا لحداد جبرة وان هو الحداد الاقوى وهيتعامل مع معدن الكولت بسهوله. والمجموعه بيخشوا بعدها المدينه، وفان بيسال هنري اللي هو متاكد من اللي هو هيعمله وان جبرة بشري ولكن هو عنده دم الاقزام العصبي وممكن مش يوافق. وهنري بيقول له ما يقلقش وان هو يوافق على عرضهم. وهيلجر بيكون خايف وبيقول له ان هو سمع ان جبرة عمده المدينه دي وان هم لو عصبوه هيبقوا في مشكله. وهنري بيروح للحارس وبيوري له الشاره بتاعته وبيقول له ان هو عايز يقابل العمده جبرة، والحارس ده بيدي التحيه العسكريه لهنري وبيقول له للاسف العمده جبرة مش هيقدر يساعدهم لان هو مريض. وهنري بيكون متفاجئ من كلامه وبيقول ازاي وان جبرة عمره ما مرض في حياته. وهنري بيسال الحارس لو هو يعرف ايه المرض اللي اصابه، والحارس بيعتذر له وبيقول له للاسف هو ما يعرفش. وهنري بيقول ان هو لازم يقابل جبرة ضروري عشان الخطه بتاعتهم تنجح. وهنري بيسال الحارس مين نائب العمده، والحارس بيقول له الفارس بهوم. وهنري بيقول له طيب وان هو عايزه يعرف الحارس ده ان هو حاضر عشان يقابله. وفعلا هنري بيروح يقابل نائب العمده بهوم، وبهوم بيرحب بهنري وبيقول ان هو سعيد ان فارس قوي زيه زارهم. وهنري بيساله عن اخبار العمده وايه اللي حصل له، وبهوم بيقول له ان هو تعب فجاه ساعه ما كان شغال على سلاح قوي. وهنري بيساله هو يعتقد هو مرض ازاي، وبهوم بيقول له بيعتقد ان هو اتسمم بسم قاتل. وهنري بيساله اللي هو معاه مضاد السم ده، وبهوم يقول له لا وان جبرة كان بيحاول يصنع سلاح مميت ودمج سموم كتيره مع بعضها وهو بيصنعه، ولكن اصاب التسمم من السم الناتج اللي ملوش اي مضاد. وهنري بيكون متفاجئ وبيفتكر السم اللي اصابه في حياته السابقه، ويقول ان هو كل ما يفتكر الموضوع ده بيتعصب، ولكن بيجيله فكره ويقول لبهوم ان هو يعالج جبرة بنفسه وهيشفيه. وبهوم بيتفاجئ وبيساله هو متاكد من الكلام ده، وهنري بيقول له اكيد. والمجموعه بيروحوا بعدها لمكان جبرة، وبهوم بيعرف كل الموجودين بهنري وبيقول لهم ان ده مبعوث عيلته كونت ايزن وان هو قال ان هو يعالج جبرة. والمعالج بيرحب بهنري وبيطلب منه يساعدهم، وهنري بيطلب منه يشوف السم اللي جبرة اتسمم بيه، وفعلا المعالج بيديله السم وبيقول ان هم لقوه مع جبرة. وهنري بيقول لهم ان هو يقدر يعالجه بالكميه دي، وبيسالهم هو كان بيصنع ايه بكميه السم دي كلها، وهم بيقولوا له ان هو كان بيصنع معدن مسموم لاسلحه المختالين والفرسان. وهنري بيقول ان جبرة مش غبي عشان يجرح نفسه وهو بيتعامل مع السموم، وانه بيعتقد ان هو شم السم ساعه ما كان بيحضره، وهم بيقولوا له فعلا وان ده اعتقادهم برضه. وهنري بيبدا يفحص السم ويقول لكل الموجودين ان هو عايزهم يخرجوا لمده 5 دقايق، وهم بيسالوا وهو يعمل ايه، وهنري بيقول له ما يقلقش وان هو هيعالجه.
وبهم بيقولوا طيب وان هو يديله الوقت اللي هو محتاجه. وبعد ما الكل بيمشي فان بيسأل هنري اللي هو متأكد ان هو يقدر يعالجه وان افضل الاطباء مش قدروا يخرجوا السم من جسمه، وهنري بيقول لهم ان هو مش هيعالج جسمه ولكن هيدمر السم اللي فيه بسم اقوى. وفان بيكون مستغرب وبيسأله هو متأكد من الطريقة دي، وهنري بيقول له فعلا وان هو يستعمل الدم بتاعه اللي يعتبر اكتر سم مميت في العالم لان هو اكل قلب الافعى الشيطانية، وان علاج السم ده هيكون دمه ولكن مغلي. وهنري بيخرج شوية من دمه وبيستعمل سحر النار عليهم وبيغليهم وبيشرب بعدها دمه الطبيعي لجبرة، ويقول له ان العملية دي هتكون مؤلمة ولكن هو لازم يتحمل. وجبرة بيتسمم من دم هنري وبيبدأ يعاني، وهنري بيخرج بعدها الدم المغلي بتاعه ويقول ان هو جهز له مضاد السم. وهنري بيقول ان هو لازم يستنى اللحظه المناسبه وان اقوى اسير السيوف بيموتوا من السم ده في لحظه ولكن جبرة قوي، وهنري بيقول ان دي اللحظه المناسبه وبيشربوا الدم المغلي بتاعه. وجبرة بيبدا السم اللي جوه جسمه يختفي وبيرجع لحالته الطبيعيه تاني، وفان بيكون متفاجئ ويقول ان اثار السم بدات تختفي من جسمه نهائيا. وهنري بيقول له اكيد وان هو بيعاني بس حاليا ان الدم المغلي بتاعه دمر اجزاء من حلقه، وبيخرج جرعه سحريه شافيه ويقول ان هو هيعالجه بدي. وفان بيسأله هو متأكد وان الجرعة دي غالية جدا، وهنري بيقول ان هو عايز منه خدمة وما يقدرش يسيبه كده، وفعلا بيديله جرعة الشفاء. وفان بيسأله اللي هو يفوق كده، وهنري بيقول له لا وان هو ياخد وقت من يومين ل5 ايام وان هم مش فاضيين ولازم يروحوا الشطرة، عشان كده هيزود العملية بجرعة معالجة عالية المستوى ويشرب الجرعة السحرية لجبرة. وفان بيقول له ان هو كانش متخيل ان هو يسرع العملية بالطريقة دي وان هو كده هيكلفهم، وهنري بيقول له ان التكلفة مش مهمة ولكن الخطة هي الأهم. وهنري بيقول لهيلجر يستدعي بهوم حالا، وفعلا بهوم بيحضر وبيسأل هنري على اللي بيحصل وان سمع ان هو خلص العلاج، وهنري بيقول له فعلا. وبهوم بيلاحظ الدم كتير المنتشر في المكان وبيكون متفاجئ وبيسأل هنري عن اللي حصل، وهنري بيتفاجئ وبيقول ان هو كان لازم ينظف المكان قبل ما يستدعيه، وبيقول ان جبرة حصل له أزمة عشان كده كان لازم يعالجه بسرعة. وبهم بيتعصب وبيحذره وبيقول ان هو لو عمل اي حاجه لجبرة فمش هيخلوه يخرج من هنا حي، ولكن فجاه جبرة بيصحى وبيساله وبيعلي صوته في حضوره ليه، وبهم بيكون مصدوم وبيقول ان جبرة صحي فعلا. وجبرة بيسالهم اللي هو مات ودلوقتي موجود في الجحيم لانهم كلهم اشخاص ما كانش بيتمنى ان هو يشوفهم تاني، وبيقول لهم ان هو كمان حاسس ان هو رجع قوته وصحته بالكامل كانه مش اتصاب اساسا. والمعالجين بيكونوا متفاجئين وبيتسالوا هنري عمل ايه، وهنري بيقول لجبرة ان هو صحي اخيرا وان هو كان عايز يكلمه، وجبرة بيقول ان هو مش عارف هو مين ولكن هو عايز يشكره، وهنري بيقول له ما يهتمش وان خساره شخص موهوب زيه هتبقى خساره كبيره للمملكه. وجبرة بيكون متفاجئ ويقول ان هو سمع الكلام ده قبل كده، وهنري بيعرفه بنفسه وبيقول ان هو اسمه هنري موريس وان هو حاليا واحد من اعوان الكونت ايزن. وجبرة بيكون مصدوم اما بيسمع ان هو اسمه هنري موريس وبيشكر هنري على مساعدته وبيقول ان هو بيفكره بصديق عزيز عليه، وهنري بيقول له ما يهتمش وان هم حضروا هنا بس عشان يطلبوا منه خدمه، وجبرة بيقول لهم ان هو يوافق على اي خدمه ولكن هو لازم الاول يعمل حاجه مهمه. وجبرة بيروح بعدها يعمل لهنري وليمه وبيقول له ان هو لازم يكرم الشخص اللي انقذه الاول قبل ما يتكلموا في اي حاجه، وهنري بيشكره ويقول له ان اللي هيقول له عليه حاليا سري وما ينفعش اي حد يعرفه، وجبرة بيقول له ان هو يحافظ على اي سر وان هو صديقه حاليا، وهنري بيقول ان هو كان متوقع كده منه وبيقول له ان هو معاه حاليا 300 كيلو من معدن الكولت النادر. وجبرة بيكون متفاجئ وبيساله هو جاب المعدن ده منين ولا هو موجود اساسا مع عيلته الكونت ايزن، وهنري بيقول له لا وانها ملكه هو وان مفيش اي حد غيره يعرف عنها. وجبرة بيساله وهو ناوي يعمل ايه بكميه معدن الكولت دي كلها، وهنري بيقول له ان هو محتاج معدات قتاليه تكفي 3 اشخاص، وجبرة بيكون متفاجئ وبيساله ان هو هيستعمل الكميه دي كلها فعلا عشان مجرد 3 اشخاص، وهنري بيقول له فعلا وان هو محتاجها في عمليه اخضاع تمرد في المملكه. وجبرة بيتفاجئ وبيقول له بس هو ما كانش يعرف اي حاجه عن موضوع التمرد ده، وهنري بيقول له ان ده سر وان هو عايزه يحفظ اي كلام هيقوله هنا لنفسه عشان مش يعمل له مشاكل، وجبرة بيقول له طيب وان هو كمان هيعمل كل اللي هو قال له عليه في السر، وهنري بيشكره وبيقول له هو كان مش متوقع حاجه اقل من افضل حداد في العالم، وجبرة بيساله لا هو ده بس اللي كان محتاجه منه، وهنري بيقول له لا وان هو عنده طلب تاني خاص بيه، وبيساله اللي هو عايز يعمل معدن السموم اللي هو فشل فيه، وبيقول له ان هو عنده طريقه يقدر من خلالها يعمله المعدن ده، وجبرة بيكون متفاجئ ويقول له فعلا وان هو محتاج المساعده وان هو عايز يخلي المعدن ده افضل انجازاته، وهنري بيقول له طيب وان هو هيساعده في صناعه المعدن ده بافضل طريقه ممكنه، وجبرة بيتفاجئ وبيساله اللي هو فعلا واثق من اللي بيقوله ده، وهنري بيقول له فعلا وان هو عارف ان مشكلته هي توازن السموم ولكن هو بيقدر يتعامل مع السموم بكل سهوله عشان كده عالجه، وجبرة بيكون متفاجئ وبيقول ان هو استعمل سم اقوى ودمجه مع السم اللي في جسمه وبعدها استعمل مضاد السم ضدهم وان ده مش طبيعي، وجبرة بيقول لهنري ان هو موافق على عرضه وبيساله هو محتاج ايه عشان يبداوا العمليه، وهنري بيقول له ان كويس ان هو فهمه بسرعه وبيقول له ان هو محتاج حاجتين
وجبرة بيقول له ان هو ينفذ له كل اللي هو عايزه، وهنري بيقول له ان اول طلب ان هو يبقى الحداد الرسمي لمجموعه المرتزقه بتاعته. وجبرة بيتفاجئ وبيقول له ان ده طلب كبير ولكن هو موافق، وان معدن السموم يستحق طلبه. وهنري بيقول له طيب، وبيعرفه ان كل شروطه هتبقى لمده سنه واحده بس، وان هو لو مش عجبه شروطه يقدر يتخلى عنها بعد سنه. وجبرة بيقول له طيب، وبيساله عن طلبه الثاني، وهنري بيقول له اتفاقيه التعاون. وجبرة بيقول له بس هم حلفاء اساسا، فازاي هيتعاونوا اكتر من كده؟ وهنري بيقول له ان هو بيتكلم عن تعاون بين المدن اللي هم بيحكموها، وبيقول له ان مدينه انيلمان وفالفيلدي بينهم تعاون كبير سواء اقتصاديا او عسكريا، وان مدينته مدينه حره زي المدن دي، عشان كده هو لازم يامنهم من سيطره المملكه. وجبرة بيقول له ان هو مش فاهم، وهنري بيساله لو هو ما سمعش عن ماركيز اوبريت اللي اتنفى المنفى الجاريه. وجبرة بيكون متفاجئ ويقول ان هو اول مره يعرف عن المعلومه دي. وهنري بيقول له ان في الايام اللي فاتت ساعه ما هو كان في غيبوبه، اوبريت وعيلته وقعوا واتنفوا وبدا يحصل تمرد في المملكه، وان النبلاء عايزين يضموا مدن حره زي المدن بتاعتهم للاقليم عندهم. وجبرة بيكون مظلوم ويقول ان هو اول مره يعرف كده. وهنري بيقول ان في الواقع هو بيكذب شويه في موضوع النبلاء ده، ولكن هو بيكذب لمصلحتهم كلهم. وهنري بيقول لجبرة ان هو متحالف مع مدينه انيلمان وفالفيلدي، وان المدن دي خافوا على نفسهم عشان كده تعاونوا وتحالفوا. وجبرة بيقول له ان هو فهم كلامه خلاص، ولكن هو لازم يسال بقى المسؤولين في مدن فالفيلدي وانيلمان الاول. وهنري بيقول له ان هو مش محتاج يكلمهم، وان هو الممثل التابع للمدن دي، ويقول له ان هو قبل ما يبقى واحد من اتباع كونت ايزن كان قائد منظمه مرتزقه فالفيلدي، وهو كان مسؤول عن التحالف ده. وجبرة بيقول مين الشخص ده، وان كلامه غريب جدا، وبيقول ان مستحيل يكون في شخص عارف عن معدن السموم وكمان شغال مع كونت ايزن وفي نفس الوقت مسؤول عن مدينتين كبار زي فالفيلدي وانيلمان، وانه مثير للشك. وجبرة بيسال هنري لو هو بقى واحد من اتباع كونت ايزن بالعمد عشان يخدم مصالحه، وهنري بيقول له انه مش هيقدر يجاوب على سؤاله ده. وجبرة بيقول له ان دايما كل الاشخاص اللي اسمهم هنري موريس مش طبيعيين، وهنري بيقول له ان ده مجرد اسم صدفه. وجبرة بيقول له ان هو مش عايزه يعتبر دي اهانه، ولكن هو كان يعرف ساحر قوي جدا بنفس اسمه ده في الماضي، ويقول له ان هو عارف كل صفات الساحر ده لانه كان يعتبر صديقه، وان هو شاف كل الصفات دي فيه. وهنري بيقول له ان هو يعتبر كلامه ده مديح لان في اشخاص كتير بيعتبروا هنري خاين للمملكه. وجبرة بيقول له ان كلامه غلط، وان هنري عمره ما خان المملكه، ويقول له ان معظم سكان المملكه هيوافقوا على كلامه ده، ولكن هنري هو اللي اتخان، وان هو كان اكتر نبيل المملكه بتحبه. وهنري بيضحك ويقول ان على الرغم من ان مرت فتره كبيره من ساعه اما هو مات، ولكن هو لسه بيامن بيه وان هو شخص طيب جدا. وجبرة بيقول لهنري ان هو يقبل كل الشروط الخاصه بيه وهينفذها، ويقول له ان هو مش عارف الاتفاقيه دي هتخلي مستقبلهم عامل ازاي، ولكن هو واثق فيه. وهنري بيشكره وبيقول له ان هو كمان بيثق فيه، ويقول له يستعد وان في طلبات هيطلبها منه دلوقتي قبل ما يمشي. وجبرة بيقول له اكيد، وان هو يخلص كل اللي هو محتاجه بسرعه. وهنري بعدها بيستعمل سحر الانتقال وبيروح لمعسكر الجيش في حدود مملكه شطرة، ويقول ان هو كان لازم يقول لايزن ان هو ساحر عشان يتنقل قدامه بسهوله. ويبص بعدها لكل الجنود الموجودين وهم بيراقبوه وهو بيستغرب، ويقول ان هم اكيد كارهين وجوده هنا. ويدخل بعدها عشان يقابل ايزن وبيعتذر له عن تاخره، وايزن بيقول له ما يهتمش وان هو ما اتاخرش. وهنري بيقول ان هو شايف ان كل الجنود خففوا الدروع والملابس بتاعتهم زي ما هو طلب منهم، وايزن بيقول له فعلا، وان هو كمان خلاهم يلبسوا ملابس جنود شطرة زي ما هو طلب منه. وهنري بيقول له طيب، وان هم يقدروا يبداوا خطتهم دلوقتي. وايزن بيساله هو متاكد ان 100 جندي بدون معدات او دروع تقيله هيقدروا يوقفوا التمرد ده. وهنري بيقول له ان مهمتهم هي القضاء على التمرد ولكن مش مواجهه جيش شطرة المتمرد، وان كمان مهمتهم الاولى زي باقي الكونتات هو العثور على العيله الملكيه المفقوده والحفاظ على سلامتهم. وايزن بيقول له ان هو مش فاهم وان هم كده يخسروا ضد باقي الكونتات برضه. وهنري بيقول له ان هم مش هيروحوا ينقذوا العيله الملكيه اساسا، وان هم يسيبوا المهمه دي لباقي الكونتات وهياخدوا فضل القضاء على التمرد. وايزن بيقول له ان هو مش بقى فاهم اي حاجه منه. وهنري بيقول له ان هم يشغلوا جيش شطرة بجيوش الكونتات اللي بيحاولوا ينقذوا العيله الملكيه وهياخدوا السيطره على المملكه وبكده هيخضعوا الكل. وهنري بيخرج لهم بعدها مجموعه كبيره من حدوه الحصان، وايزن بيستغرب وبيساله ايه ده، وهنري بيقول له انها حدوه سحريه وان هم هيلبسوها للحصان اللي هيستعملوها عشان يحولوا هيئه الحصان لجمل قدام كل الاشخاص. وايزن بيستغرب ويقول له هم هيتعبوا نفسهم ليه، وان احسن لهم كانوا يشتروا جمال يستعملوها بدل الحصانه. وهنري بيقول له لا طبعا، وان هم لو كانوا اشتروا جمال الموضوع كان هيبقى صعب ومكلف وان ده احسن لهم بكتير. وايزن بيتفاجئ وبيقول له فعلا وان هو ذكي جدا. وهنري بيقول له ان استعمالهم للحصانه المخفيه هيخليهم متقدمين جدا على باقي الكونتات وان فرصتهم اكبر منهم بكتير. وهنري بيقول ان كويس ان هو خلى جبرة يصنع له الحدوات السحريه دي وان هو لازم ينتصر في المعركه دي بسرعه ويخلى ايزن ماركيز. وهنري بيروح بعدها مع ايزن عشان يقابل باقي الكونتات الموجودين في مقر الاجتماعات، وايزن بيعتذر لهم عن التاخير وبيقول لهم انه كان بيتناقش مع مساعده وكنت يجي بيقول له ما يهتمش وان هو ما اتاخرش. وايزن بيقدم هنري لكل الموجودين وبيقول له ان دول كونتات المملكه الاقوى زيه، وهنري بيرحب بيهم وبيقدم لهم نفسه وبيقول لهم ان هو تابع كونت ايزن، ويجي بيقول له ان هو متفاجئ وان هو عمره ما سمع ان كونت ايزن بقى عنده تابع.
وايزن بيقول له ان هنري مش مجرد تابع وان هو ايده اليمين وان هم هيتعاملوا كتير معاه في المستقبل، وهنري بيراقبهم ويقول ان الاوغاد دول هم اللي بدأوا يستولوا على السلطه بعد موته وان هم بيحاولوا يخفوا جشعهم، ولكن هو عارف ان هم عايزين يستولوا على مركز المراكيز، وبيدان انه يضحك ويقول لهم يطمعوا زي ما هم عايزين وان هو يقضي عليهم مع الطمع ده قريب. وايزن بيقول لهم بعدها ان هم لازم يبداوا حالا اجتماع الخطه اللي تخص انقاذ العيله الملكيه، وفعلا كلهم بيتجمعوا مع بعض وبيبداوا يحطوا الخطه. وقائد من الحرس العيله الملكيه بيقول لهم ان العيله الملكيه بعد التمرد هربت لمنطقه مخفيه في الصحراء لحد ما الجيش يوصل عشان ينقذهم. وايزن بيقول له طيب وبيسالوا عن مكانهم بالظبط، وقائد بيقول له ان المكان هم موجودين فيه دلوقتي معروف بعين خان، وان العيله الملكيه التابعه للملك خان بس هم اللي يعرفوا مكان المخبأ. وكل الموجودين بيتفاجئوا ويقولوا طيب هم كده هيلاقوا المكان ازاي؟ وقائد بيقول له ايزن ان هم لازم يتحركوا بسرعه، وان قائد الكهنه بريم الموجود مع العيله الملكيه قوته هتخلص قريب، والحاجز الوهمي اللي هو حامي بيه العيله الملكيه يختفي تماما. وايزن بيساله طب هم ازاي هيوصلوا لمكانهم؟ وقائد بيقول له ان هم هيروحوا المنطقه الجبليه في الشرق، وان اكيد الكاهن بريم هيلاحظهم هناك وهيشيل الحاجز وهيسمح لهم ينقذوا العيله الملكيه. وايزن بيساله لو في اي قوات معاديه في المنطقه، وقائد بيقول له اكيد، وان سابق ان قوات المتمردين سايبه دورات مراقبه كتيره في المنطقه عشان يقبضوا على العيله الملكيه. وايزن بيقول ان هم كده عايزين يقضوا على الملك عشان التمرد ينجح، وقائد بيقول له فعلا. وهنري بيساله مين قائد التمرد ده اساسا، وهو بيقول له ان هو قائد الجيش السابق بيني ليف. وهنري بيتصدم اول ما بيسمع كده ويقول ان بين كل الاشخاص فهو ما توقعش ان بيني هو اللي هيظهر، وان هو كده بيفكروا بماضيه. ويقول ان اثناء الحرب الاهليه بيني ليف كان جنرال معروف جدا في جيش الصحراء، ويقول ان على حسب اللي هو فاكره فبيني كان معروف بسيف رع، وان هو كممثل للحاكم رع في المملكه، وبالتالي مواجهته هتبقى صعبه جدا. ويقول ان بيني طالما ممثل رع فهو اخذ جزء من قوته، وان عينه ما حدش يقدر يخدعها، وان السيف بتاعه معروف بسيف الشمس، وان هو خطير جدا، وان الاسوأ من ده كله هي قدرته على التحكم في رمال الصحراء، وان التعامل معاه مستحيل. وبيقول ان قوه الكونتات المجتمع هنا كبيره، ولكن هزيمه بيني مش هتبقى سهله. وبيقول ان كمان المواجهه ضده في الصحراء هتبقى اسوأ قرار ممكن ياخدوه، وان هو لازم يفكر في حل تاني. وايزن بيقول للقائد ده ان على حسب اللي هو فهمه فهو بيتكلم عن حرب اهليه كده مش تمرد، وقائد بيتفاجئ وبيقول له فعلا. وايزن بيقول ان المفروض ده شأن داخلي ما بينهم طالما دي حرب اهليه، وان المفروض الامبراطوريه بتاعتهم ما تتدخلش. والقائد ده بيتفاجئ وبيساله قصده ايه وان هم محتاجين مساعدتهم. وايزن بيقول له ان هم حضروا لهنا عشان يحاربوا التمرد، ولكن لو هم بيتحاربوا على مين يبقى الملك ما بينهم فهم مش مهتمين طالما الملك الجديد هيطيع الامبراطوريه عندهم. والقائد ده بيتفاجئ وما يكونش قادر يرد عليه، وهنري بيقطع ايزن ويقول ان هو عنده فكره مخالفه لفكرته. وايزن بيستغرب وبيساله ايه الفكره، وهنري بيقول له ان ده تمرد لان الجيش خان العيله الملكيه، وان هم ما يضمنوش ان الملك الجديد ده هيحافظ على الطاعه عليهم ولا لا، وان هو كده هيخونهم زي ما خان سيده. وايزن بيقول له فعلا وان هو عنده حق في النقطه دي. وهنري بيقول لهم ان هم ينقذوا العيله الملكيه ونظام الحكم في المملكه وبكده هيكونوا مديونين ليهم. وايزن بيقول له ان فكرته عجبته وان هم فعلا هيستفيدوا لو خلوا المملكه والعيله الحاكمه مديونه ليهم. وهنري بيقول له بالظبط وان هم كمان هيقضوا على اي شخص بيفكر في التمرد عليهم. وايزن بيضحك ويقول له فعلا، ويقول لكل الموجودين ان هم دلوقتي هيبداوا يفكروا في خطه للقضاء على الجنرال بيني والتمرد بعدها يخلص لوحده. وهنري بيدن يضحك ويقول ان هو عنده مهمه وهي القضاء على الاوغاد دول مع الامبراطور، ومش فاضل شخص زي بيني يتدخل في خططه وان هو يقضي عليه قبلهم. وكنت يجي بيقول لهم ان هم لازم يقابلوا قائد التمرد بيني الاول، وان هم يقدروا يرجعوها عن محاوله التمرد دي مقابل الحمايه. وهنري بيقول له فعلا ولكن هم ما يقدروش كلهم يروحوا يقابلوا بيني وان ده تضييع للوقت، عشان كده هو هيتعامل مع بيني. وكنت يجي متعصب وبيساله يقصد ان هم اضعاف ولا ايه، وهنري بيقول له ان هو مش عايز يفهموا غلط وان هو مش بيهينهم، وبيقول لهم ان هو قيم قوتهم اول ما وصل لهنا وان هو عارف ان الجنود بتوعهم مش مستعدين للحرب اساسا. ويجي وفالكون بيتفاجئوا من كلامه، فالكون بيسال هنري قصده ايه وان الجنود بتوعهم مستعدين. وايزن بيدان يضحك ويقول لهم لا وان هم مش مناسبين للمعركه في المكان ده. وهنري بيقول لهم فعلا وان جنودهم لابسين دروع تقيله جدا ما تنفعش الحرب في الصحراء، وبيطلب منهم يبصوا على جنودهم وان هم مرهقين حتى من الشمس وان هم يتقضى عليهم في ثواني في المعركه. وكنت يجي وفالكون بيكونوا مصدومين من كلام هنري ويقول ان هو عنده حق. وهنري بيقول لهم انهم المفروض يخيموا هنا النهارده ولكن قواتهم ما حضروش حطب وان هم مش جاهزين لاي حاجه في الحرب دي اساسا. وبيعتذر كنت يجي وفالكون وبيقول لهم ان هو مش عايز يتخطى حدوده
ولكن قواتهم هتضرهم اكتر ما هتنفعهم. وكنت فالكون بيتعصب وبيسال قائد القوات لو هو عنده حطب يكفيهم كلهم، وهو بيقول له لا وان هم جاهزين بس للحرس. وايزن بدان بيضحك ويقول ان هنري بيلعب بيهم عن طريق معرفته بالوضع الكامل، وهنري بيقول لهم ان هو كنت ايزن وقواتهم هيروحوا يتفاوضوا مع بيني وهيسيبوا لهم مهمه انقاذ العيله الملكيه وان ده افضل خيار، وكنت يجي وفالكون يكونوا مترددين ياخدوا قرارهم. وهنري بيتفاجئ ويقول ان ده المفروض خيارهم الوحيد، وبيتساءل اللي هم شاكين فيه لانه عرض عليهم الخيار الاسهل بدون مقابل. وهنري بيقول لهم ما يقلقوش من طلبه وان هو بيخدم الكونت ايزن ولكن مصلحه المملكه اهم بالنسبه له. وهم بيتفاجئوا وبيقولوا له طيب وان هم يقبلوا اقتراحه. وهنري وايزن بيقدروا يضحكوا ويقولوا ان هم وقع في اخوهم. وهنري بيقول ان كويس انه ايزن فاهم ان هو مش لازم يتدخل وسايبه يتولى الموضوع. وهنري بيقول لهم يستعدوا وان هم يبداوا تنفيذ الخطه بتاعتهم في اسرع وقت. وهنري بيتحرك بعدها مع كونت ايزن وقواتهم عشان يروحوا للجنرال بيني، وايزن بيكون فرحان ويقول لهنري ان فكرته لتحويل الحصينه بتاعتهم بالحدوه السحريه كانت فكره كويسه وان هم يوصلوا كده لوجهتهم بسرعه. وهنري بيقول له فعلا وان في خلال يومين بالظبط هيقدروا يوصلوا للعاصمه خان. وفعلا بعد يومين بيوصل هنري ومجموعته لهناك، وهنري بيقول ان هو بقاله كتير ما شافش المدينه دي من ساعه غزوها. وهنري بيروح بعدها للقصر الملكي وبيقول ان هم لازم يتعاملوا مع بيني بسرعه، ولكن بيظهر عدد كبير من جنود وحراس القصر ووقفوهم. وهنري بيقول لهم ان هم نبلاء وفرسان الامبراطوريه واللي بيني يخرج ويظهر ولاءه ليهم. وفعلا بيني بيخرج وبيقول لهم انهم وصلوا في الوقت المناسب. وهنري بيتفاجئ ويقول ان هو ما اتغيرش عن الماضي، وبيني بيستعمل قوته وبيطير لحد عندهم. وهنري بيقول ان هو بيستعرض قدامهم بقوه الحاكم رع. وبيني بيروح لايزن وبيرحب بيه وبيقول له ان هو ما توقعش ان كنت ايزن هيحضر بنفسه لهنا، ولكن ايزن بيصدم الكل اما بيضربه وبيقول له ان هو واخد مغرور. وهنري بيدانه يضحك ويقول ان ايزن مغفل ولكن هو بيخدم خطته. وبيني بيكون متعصب من تصرف ايزن، وايزن بيترعب وبيستعد للدفاع. وبيني بيعتذر لايزن وبيقول له انه ما قصدش يهينه. وهنري بيتفاجئ ويقول انه كان متوقع منه يعمل كده. وايزن بيقول لاني ان ده اخر تحذير بالنسبه له وان هو لو اهانه تاني فهو هيقتله. وبيني بيتاسف له ويطلب منه يقبل ضيافتهم. وهنري بيضحك وبيقول ان المنافسه خلصت دلوقتي وان هم اللي انهوا التمرد والنصر ليهم. وهنري بيدخل بعدها معاهم للقصر وبيتفاجئ ان كل الحراس والموظفين مرعوبين من بيني. وهنري بيقول انه واضح ان بيني بيظهر طغيانه من بدايه حكمه. وايزن بيقول لهنري انه واضح ان القصر لسه متدمر. وهنري بيقول فعلا وان بيني ما قدرش يخفي اسرار الحرب الاهليه بالكامل قبل وصولهم. وايزن بيروح بعدها مع هنري عشان يتكلموا مع بيني، وايزن بيضل يضحك لان بيني ما قدرش يقعد على عرشه قدامه. وبيسال بيني لو متاكد ان اللي قام بيه ده تمرد، وبيني بيقول له لا وان ده مش تمرد ولكن مجرد صراع عائلي. وايزن بيقول له ان هو مش مهتم بالاسباب وان هو عايز يعرف حاجه واحده بس، وبيساله لو هدفه هو العرش وخلاص. وبيني بيتفاجئ ومش بيرد عليه. وايزن بيضحك وبيساله ان هو مش ممانع ان هم ياخدوا العيله الملكيه اللي هو انقلب عليهم للامبراطوريه بتاعتهم. وبيني بيقول له ان هو يبقى صعب عليه ان هو يسمح لهم ياخدوا العيله الملكيه. وايزن بيساله صعب ازاي، وبيني بيقول له ان المملكه بتاعتهم مش هتسلم عرشها غير لو العيله الملكيه تم القضاء عليهم، وبيقول ان عشان كده موضوع ان هو يسلم لهم العيله الملكيه صعب جدا. وايزن بيتعصب ويقول له فكر هدفه هو العرش وبس. وبيني بيساله وهو هيبقى ملك ازاي من غير ما يقضي العيله الملكيه قدام باقي شعبه. وايزن بيساله هو يقصد ايه وان هو عايزه يشرح له قبل ما يعاديهم. وهنري بيقول ان الوغد بيني ده مغرور وان هو في موقف صعب ولكن هو لازم يحافظ على موقفه للاخر، وبيقول ان هو مبين الاحترام لايزن والامبراطوريه ولكن واضح ان هو مش ناوي يطيع اي حد فيهم. وبيني بيقول لايزن ان هو يتنازل عن القضاء على العيله الملكيه ولكن هو عايز منهم بس يسلموا له العيله الملكيه عشان ياخد منهم الشعار. وايزن بيساله شعار ايه وان هو مش فاهم، وبيني بيقول له شعار رع، وبيقول له ان رع هو الحاكم اللي بيحكم شطره وان ملك شطره بياخد مركز ابن رع وقائد الجيش زيه بياخد مركز سيف رع. وبيقول له ان عشان هو يبقى الملك لازم ياخد شعار ابن رع من العيله الملكيه، وبيقول لهم يتعاونوا معاه ويخلوه الملك وهو هيزود الضرايب اللي هم بيدفعوها للامبراطوريه للضعف. وايزن بيتصدم اول ما يسمع عرضه ده، وهنري بيستغرب ويقول ان الوغد ده بيخادع وان ليه هيطلب كل العيله الملكيه طالما هو عايز شعار رع وبس. وهنري بيكلم ايزن ويقول ان الوغد ده بيخطط لحاجه وانهم المفروض يقابلوا الملك خان الاول قبل ما يقرروا، ويقول له ان الوغد ده مش عايز علامه رع وبس وان هو بيخدعهم. وايزن بيقول له طيب وقول لبيني ان هم يناقشوا عرضه ده اما يجتمعوا مع ممثلين المملكه، على الرغم من ان هم عندهم اوامر ما يتناقشوش مع قائد التمرد. وبيني بيسكت وما بيردش عليه. وايزن بيقول له ان هم يروحوا يقابلوا الملك خان ويخرجوه من المملكه وبعدها يبلغوا الامبراطور بعرضه ولو عجبوا هيبعتوا له ردهم. وبيني بيقول لهم طيب
وهنري بيقول لبيني بس الطريق في الصحراء طويل وان هم يبقوا شاكرين ليه لو اداهم مؤونه عشان الرحله، وبيني بيقول لهم اكيد وان هو يجهز لهم كل اللي هم عايزينه. ويومها بالليل بيني بيتمشى في القصر عنده وبيكون متعصب جدا وبيقول ان خطته كده هتفشل، وبيظهر في لحظتها شخص وبيقول له ان هو متوقعش ان كونت ايزن هيظهر مع قواته ويهددهم، وبيني بيساله هو عرف ازاي، والشخص ده بيقول له ان هو دايما بيراقبه، وبيساله لو هو عارف الشخص اللي مع كونت ايزن ده وان هو اول مره يشوفه في حياته، وبيني بيقول له لا وان هو قال له ان هو مساعد كونت ايزن، وبيقول له ان هم ناويين يتكلموا مع الملك خان عن علامه رع وان اكيد سرهم هيتكشف كده، والشخص ده بيقول له مش مهم وان هم كانوا ناويين يحاربوا ايزن ويخلصوا منهم اساسا وان هم بيسرعوا العمليه وبس، وبيساله لو هو خايف من مواجهه ضدهم، وبيني بيقول له لا طبعا وانه مجرد دخولهم الصحراء فهم يبقوا فرايسه ومحدش منهم هينجح، والشخص ده بيضحك وبيقول له ان عزيمته ممتازه وان عشان كده الدوق ارثر اعتمد عليه وقرر يخليه هو الملك، وبيقول له ان هو وعيلته الدوق ارثر هيدعموه بالكامل وهيسلموه الحكم، ولكن هو لازم ينفذ وعده ويسلمهم الاداء اللي هم طلبوها منه، وبيني بيقول له حاضر وان هو هينفذ كل اللي هم عايزينه، وبيشكرهم ان هم بيهتموا بيه طول الوقت ده. وبنشوف ان الشيطان كليفر بيكون موجود في الغرفه وبيراقبهم وبيخرج بعدها ويروح لهنري عشان يبلغه باللي حصل، وهنري بيشكره وبيقول انه بفضله وهم دلوقتي بقى عندهم معلومات كامله عن الوضع في المنطقه، وبيقول ان اهم حاجه في الحروب هي الاستخبارات وان هو لازم يعرف تحركات عدوه دايما، وبيستعمل سحر الكشف وبيشوف المحادثه اللي كليفر راقبها، وهنري بيدن انه يضحك اول لما بيشوف الشخص اللي بيكلم بيني، ويقول ان المكان ده مليان بالمفاجآت، وبيقول ان هو لو كان يعرف ان الشخص ده يحضر لهنا كان هيسيب كليفر يراقبه لمده اطول، وبيقول مش مهم وان هو مش محتاج معلومات زياده وان الوغد ده تابع لدوق ارثر، وان معنى كده ان دوق ارثر هو اللي حرك التمرد من البدايه. وتاني يوم هنري بيتحرك مع قواته وبيرجع لمقر قياده جيش الكونتات وبيراقب الوضع وبيدن انه يضحك ويقول ان الكونتات ما عملوش اي تقدم لحد دلوقتي في العثور على العيله الملكيه، وان هم مش هيقدروا يتقدموا طول ما هم مش مجهزين ميه للشرب او اغذيه كافيه، وان النبلاء دول اغبياء ما عندهمش اي رؤيه مستقبليه عشان كده بيخسروا الحروب دايما. وبيقول بعدها لايزن ان هو عايز يتكلم مع الجنود، وايزن بيستغرب وبيساله هو يكلم جنوده في ايه، وهنري بيقول له ان هو عايز يشجعهم عشان الحرب والحر ما ياثروش عليهم، وايزن بيقول له طيب وانه يقدر يعمل اللي هو عايزه، وهنري بيروح يجمع الجنود بعدها وبيقول لهم انه عايز يكلمهم في موضوع مهم، وهم بيتجمعوا حواليه بسرعه وبيقدموا له التحيه، وباقي جنود الكونتات بيستغربوا وبيتسالوا هو بيعمل ايه، ويقول مش مهم وانهم سمعوا ان هو قوي وذكي ويروحوا يتجمعوا حوالين هنري عشان يعرفوا هو هيعمل ايه، وهنري بيقول لهم ان كونت ايزن جاب لهم اكل كتير وحطه في الشنطه السحريه دي وان هو يوزعها عليهم لانهم مراهقين، وفعلا بيديهم الاكل والميه اللي معاه، والجنود بيكونوا مصدومين وبيضلوا يشكروه وبيقولوا له ان هم بقالهم فتره كبيره ما كلوش او شربوا، وهنري بيقول ان زياده سمعه الكونت ايزن بين جنود العائلات التانيه هيفيده لانهم عارفين ان كونت ايزن غبي وعمره ما هيعمل معاهم خدمه زي دي، وان كلهم اكيد عارفين ان هو اللي بياكلهم وبيشربهم وولائهم الباطني هيبقى ليه هو مش لايزن، والجنود دول بيدانوا يشكروا هنري على الاكل والميه وبيقولوا له ان هم مديونين له، وهنري بيقول لهم ان كونت ايزن هو اللي بعت الاكل والميه، وهم بيدانوا يضحكوا وبيقولوا له اكيد وان هم فهموا قصده، وهنري بيضحك ويقول ان خطته نجحت وان هم دلوقتي ولائهم هيتحول ليه، وبعدها بيوم هنري ومجموعته بيقدروا يلاقوا الملك خان اللي كان هربان في الصحراء، والملك خان بيقدم له نفسه وبيقول لهم ان هو هيرون خان الثالث وبيشكرهم على انقاذه، وايزن بيعرفه بنفسه وبيساله لو كل الحراس الملكيين اللي كانوا معاه هربوا، وخان بيقول له فعلا، وايزن بيقول له ان ده المتوقع وان الخيانه حصلت من قائد الحرس بنفسه، وبيقول له ان هم مش فاضيين عشان كده يخش في الموضوع على طول، وهنري بيراقب خان وبيقول ان هو كان عارف ابوه الملك خان الثاني وان هو كان جنرال قوي جدا حكم الصحراء ومحدش كان قادر يعارضه، وبيقول ان هيرون ده مش شبه ابوه في اي حاجه وان هو عرف دلوقتي بيني عمل تمرد عليه ليه وان هو ضعيف، وايزن بيقول لخان ان هو راح قابل بيني ليه في قائد التمرد ساعه ما هو كان مختفي في الصحراء وعملوا اجتماع معاه، وخان بيقول له ان هو عارف، وايزن بيقول له طيب وان هو اكيد مش محتاج يشرح له ان بيني عرض عليهم يسلموه في مقابل ان هو يخلي مملكتهم تدفع له ضعف الضرائب السنويه، وخان بيقول له ان هو كان متوقع ان بيني يعمل كده، وايزن بيستغرب وبيساله هو بيتعامل مع الموضوع بهدوء ليه، وبيساله اللي هو وصل خلاص لمرحله اليأس، وخان بيقول له لا ولكن هو عارف ان بيني بيحاول يضللهم بالاكاذيب عشان كده مش متوتر او بيبالغ في رده فعله، وايزن بيساله هو يقصد ايه بان بيني بيكذب، وخان بيقول له ان هو لو شاف ميزانيه بلدهم السنه دي فهو هيعرف انهم مش هيقدروا حتى يدفعوا نص الضرائب زياده مش ضعفها وان ميزانيتهم متدمره، وبيقول له النهارده ضعف قيمه الضرائب كان كدبه من بيني عشان يستغله وبس،
وايزن بيتفاجئ وبيقول له بس بيني ما يقدرش يكذب على الامبراطوريه، وكان بيقول له ان هو المفروض ما يفكرش في عرض بيني، ولكن المفروض يفكر هو ليه عايزه يسلمه للعيله الملكيه على الرغم من ان هو سيطر على المملكه بالقوه اساسا. وهنري بيضحك ويقول ان هو كان مقلل من شخصيه خان بسبب جسمه الضعيف، ولكن واضح ان هو مش مغفل وان هو يسمع هو يقول ايه يمكن يفيده باي معلومه. وايزن بيدان يضحك ويقول لخان ان هو عايز يسمع رايه عن سبب استهدافه من بيني وكل اللي بيحصل في المملكه عنده، وخان بيقول لهم ان هو قبل ما يبدا عايز يسالهم لو في حد فيهم عارف عن الحاكم رع. وايزن بيقول له ان ده الحاكم اللي سكان شطره بيتبعوه، وخان بيقول له فعلا ولكن هو غلط في حاجه وان رع مش الحاكم الوحيد اللي هم بيتبعوه. وايزن بيستغرب وبيساله قصده ايه، وهنري بيتفاجئ وبيقول ان في شطره سمع اشاعه ان في حاكمين، واحد بيحكمهم في الحياه ورمزه الشمس وهو رع، والحاكم التاني له علاقه بالموت. وكان بيقول لهم ان الحاكم التاني بتاعهم هو جانوس وانه بيشرف على الموتى وكل حاجه لها علاقه بالموت. وهنري بيستغرب ويقول ان هو ما كانش يعتقد ان الحاكم التاني اسمه جانوس وان هو اول مره يسمع عنه. وكان بيقول لهم ان مملكه شطره ممثله في قوه الحكام والملوك بتوعها، وان هم بيقدروا يستعيروا قوه الحاكم رع وكمان في نفس الوقت قوه الحاكم جانوس. وايزن بيتعصب ويقول ان هو مش فاضل الشرح ده كله وان هو عايز يوصل للنقطه الهام وخلاص. وكان بيساله لو بيني يكلمهم عن شعار الملك، وايزن بيتفاجئ وبيقول ان هو ما قالش اي حاجه عن شعار الملك وان هو كان عايز شعار رع وبس. وكان بيقول له ان شعار رع هو شعار الملك وان الملك بياخد موافقه من الحاكمين قبل ما يحكم. وهنري بيتفاجئ ويقول له معنى كده ان الملك يقدر يستعمل قوه رع وقوه جانوس، وكان بيقول له بالظبط وان هو فهم بسرعه. وهنري بيساله طيب وايه المميز في قوه جانوس وان هو مش فاهم، وكان بيقول له ان هو يقدر يديله مثال عملي على قوه جانوس بدل الشرح وان ده هيختصر وقتهم. وهنري بيقول له طيب، وخان بيطلب من الحرس يجيبوا له اي حيوان عايش وهم بيقولوا له طيب وبيجيبوا له فرخه، وخان بيمسك الفرخه ويبدا يستعمل قوه جانوس عليها. وهنري بيتفاجئ ويقول ان ده شبه سحر الاسود. وايزن بيستغرب وبيساله لو هو قتلها، ولكن بيتفاجئ ان الفرخه لسه عايشه ولكن بتعاني. وايزن بيسال خان هو عمل ايه وان هو مش فاهم، وخان بيقول لهم ان الفرخه دي هتعيش للابد طول ما سحر جانوس موجود في جسمها، ولكن في المقابل هتدنها تعاني بسبب لعنه الخلود اللي فيها. وهنري بيكون متفاجئ وبيقول ان دي قدره مرعبه وانها بتسمح للشخص يكون خالد، ولكن في نفس الوقت بيعاني من الم كبير بسبب تصارع قوه الخلود في جسمه. وبيقول ان هو اتاكد دلوقتي ان بيني ما كانش محتاج قوه علامه رع ولكن كان عايز علامه جانوس، وان عشان كده عايز العيله الملكيه كلها. وبيقول ان لو اي شخص امتلك قوه مرعبه زي دي هيبقى عدو منيع ضد الامبراطوريه وجيشها. وهنري بيكلم ايزن وبيقول له انه اخذ قراره خلاص. وايزن بيضحك ويقول لخان معنى كده ان بيني استعمل علامه رع كمجرد عذر عشان ياخد قوه جانوس، وخان بيقول لهم بالظبط وان بيني عايز يخش في حرب ضد الامبراطوريه عشان يتحرروا من سيطرتهم، وان هو ما فشل في كده عمل حرب اهليه واتمرد على حكمهم. وهنري بيضحك ويقول ان الملك خان ده مش بيعرض عليهم ضرائب زياده زي بيني وان هو بيعرض عليهم الاستمرار في الحكم وخلاص وان هو يطيعهم. وبيقول ان هو ما حضر هنا ما كانش متوقع الامور دي كلها وان هو له سحر اسود وقوه حكام وفي نفس الوقت اكبر ضيف في الامبراطوريه عندهم هو اللي بيدعم التمرد ضدهم. وبيدان انه يضحك ويقول ان هو يبقى مشغول في المهمه دي. وبعدها بشويه وقت هنري بيروح يتكلم مع ايزن وبيقول له ان هم يحموا العيله الملكيه والملك خان، وايزن بيقول له بس الموضوع ده هيبقى اصعب من مسانده بيني. وهنري بيقول له ان بيني خاين ولكن الملك خان هيدنوا تحت حكمهم. وايزن بيقول له طيب وان هو يعمل اللي يقول عليه. وهنري بيقول له ان هو هيبدا يجهز الجيش بتاعهم وهيجيب مجموعه جديده من الحدوات السحريه اللي بقى الحصانه الموجوده في جيشهم. وايزن بيستغرب وبيساله هم يعملوا كده ليه وان المفروض ما يساعدوش باقي جيوش الكونتات. وهنري بيقول له لانهم لازم ينهوا التمرد ده وان هم لو ما عملوش كده فالمهمه كلها مش هتبقى لها اي قيمه ومش هيقدر يترقى، وان هم لازم يخرجوا من المكان ده وهو مترقي الماركيز وبعدها يتعاملوا مع باقي الكونتات. وايزن بيضحك ويقول له طيب وبيساله لو هو معاه فلوس الحدوات اللي هو هيشتريها. وهنري بيقول له ان في الواقع هو الحدوات اللي اشتراها من الاول اساسا هو حطها على ديون خزنه عيلته، وبيعتذر له ان هو مش قال له من الاول. وبيدان انه يضحك ويقول ان في الواقع جبر اداله الحدوات دي بالمجان ولكن هو هيستغل الوغد ده وباقي الكونتات ويجمع فلوس كتيره منهم قبل ما يقضي عليهم. وايزن بيقول لهنري ما يقلقش وان هو بيثق فيه وانه يقدر ياخد الكميه اللي هو محتاجها من خزنه عيلته. وهنري بيدان انه يضحك وبيشكره. وهنري بيسيب بعدها ايزن وبيقول ان هو هيتمشى في المكان شويه قبل الاجتماع التاني، بس اول ما بيخرج بيتفاجئ بالمكان بدات ملامحه تتغير بالكامل. وهنري بيبدا يتاثر ويقول ان ده سحر الوهم وان في شخص بيحاول يدخله جوه فضاء الوهم الخاص بيه، ويقول ان على حسب معرفته مفيش اي ساحر يقدر يستعمل السحر القوي ده في مملكه شطره غير الكاهن بريم. وبيقول ان هو عارف حياته السابقه من سحر الوهم ده وان فوزه دايما بيبقى صعب ضد السحره اللي بيستعملوه، ويدخل بعدها لسحر الوهم. وبيقول ان هم لو عايزين يكلموه فهو يقبل دعوتهم عشان يعرف هم عايزين منه. واول لما هنري بيدخل لسحر الوهم بيتفاجئ بالملك خان مستنيه
وخان بيعتذر له ان هو حجزه في سحر الوهم ولكن هو عايز يكلمه، وهنري بيقول له ما يهتمش وان هو دخل بارادته عشان يفحص سحر الوهم الخاص بكبير الكهنه بريم. وخان بيتفاجئ وبيساله هو كان قادر يعرف ان ده سحر كبير الكهنه بريم، وهنري بيقول له اكيد وان هو دايما هيميز سحر الاشخاص الاقوى. وخان بيضحك ويقول ان هو هادي وذكي زي ما هو كان متوقع منه. وخان بيسال بريم عن رايه في هنري ولو فعلا الشخصيه بتاعته تستحق الثقه، وبريم بيخرج وبيقول له فعلا وبيقدم نفسه لهنري، وهنري بيرحب بيه وبيقول له ان هو اتشرف ان هو قابل اقوى ساحر في شطرة. وخان بيقول لهنري ان هو عارف ان هو مشغول ولكن هم كانوا عايزين يكلموه في موضوع مهم، وهنري بيقول له موضوع مهم ايه اللي عايز يتكلم فيه مع مجرد تابع زيه. وخان بيقول ان هو عارف ان هو شخص متواضع ولكن هو مش تابع، وهنري بيقول له ازاي وان هو تابع لكونت ايزن. وخان بيساله اللي هو نسي كلامه عن قدراته وبيفعل قدره عين رع الخاصه بيه، وبيقول له ان هو قادر يشوف حتى روحه بعينه وان مفيش اي قيمه للكذب قدامه. وهنري بيكون متفاجئ ويقول ان قدرته دي مرعبه وان هو قادر يشوف حتى روحه. وخان بيقول لهنري بما انهم خلصوا المقدمات فسبب استدعائه لهنا هو انه عايز منه طلب، وهنري بيقول له طيب وان هو يسمع على طلبه ده. وخان بيقول له ان هو قبل ما يطلب منه طلبه فهو عايز يساله سؤال مهم، وبيساله لو فعلا العلاقه بين كونت ايزن والعائلات الثلاثه الاقوى في المملكه سيئه، وهنري بيقول له فعلا. وخان بيقول له طيب وان هو يقول له على طلبه وان هو يقدر يرفضه ولكن اهم حاجه يخليه سر، وهنري بيقول له ما يقلقش وان هو يحافظ على سره. وخان بيقول له ان هو بيظن بنسبه كبيره ان الدوق ارثر من الامبراطوريه هو اللي بيدعم التمرد في مملكته، وهنري بيتفاجئ ويقول ان هو كان مفكر نفسه الوحيد اللي عارف كده لان كريفر اتجسس عليهم ولكن واضح ان هو كان غلطان. وهنري بيقول لخان ان هو مش متاكد من معلوماته دي ولكن فعلا كل العائلات الاكبر في المملكه بتخطط عشان مصلحتها الخاصه، وان ايزن والعائلات الثلاثه الاكبر علاقتهم سيئه جدا ولكن ده مش مهم لان هو اول لما يترقى الماركيز هو كمان هيبقى عيله كبرى زيهم وعلاقتهم ببعض مش هتهم. وبيساله وبيقول له على معلومات خطيره ممكن تاذيه في المستقبل ليه، وخان بيقول له لان هو عارف ان هو بيكره العائلات الثلاثه برضه، وهنري بيساله قصده ايه، وخان بيقول له لان هو اكتر شخص بيحرض وبيحاول يقضي عليهم لدرجه ان هو بدا بالماركيز اوبريت ونفاه، وبيقول له ان ايزن شخص غبي ومغرور جدا وان مستحيل هو يقدر يهزم اوبريت المعروف بعبقري الامبراطوريه وينفيه، وان الحل الوحيد عشان ايزن يعمل كده هو ان التابع بتاعه هو اللي اتخلص من اوبريت وهو كان الواجهه بالنسبه له. وهنري بيقول له انه ما يعرفش هو بيتكلم عن ايه وان ايزن هو اللي قضى على اوبريت، وخان بيقول له ان مفيش فايده من الكذب قدامه وان عيله ايزن طول عمرها عيله تافهه لدرجه ان ما كانش فيها اتباع، وان من لحظه ظهوره في عيله ايزن بدات تقوى لدرجه انها تتحدى العائلات الاكبر وان دي مش مجرد صدفه. وهنري بيكون متفاجئ وبيقول ان عين رع اللي عنده دي مزعجه، وهنري بيقول لخان ان هو مش هيكذب اكتر من كده عشان يبطل تضييع في وقتهم، وبيساله ايه نوع الصفقه اللي هو عايز يعرضها عليه، وخان بيقول له ان هو عايز يخرج من التابعيه بتاعتهم للامبراطوريه ويتعاون مع كونت ايزن عشان يحققوا اهدافهم المشتركه. وهنري بيتفاجئ وبيساله اللي هو عايزوا يعملوا خطتهم دي بدون علم الامبراطور والامبراطوريه، وخان بيقول له اكيد وان هم يقدروا يحققوا اهدافهم بسهوله. وهنري بيقول ان هو عايز يتحالف معاه عشان يقضي على الدوق ارثر وان ده حليف ما توقعوش، وبيقول ان هو اكيد ما كانش قادر يشوف من خلال مخططاته ولكن هو عايز يستعمل قوه ايزن زي ما هو بيستغله، وبيقدر انه يضحك ويقول انه واضح ان هو ذكي زي ابوه فعلا. وهنري بيقول لخان ان هو موافق على اقتراحه وان هم يخلوا الخطه دي سر ما بينهم، وخان بيشكره وبيقول ان هو يعتمد عليه، وهنري بيقول له ان هو اكيد فاهم ان دي صفقه مش طلب وان مفيش حاجه بالمجان، وخان بيقول له اكيد وان هو يعمل كل اللي هو عايزه. وهنري بيساله لو متاكد من اجابته دي وان طلباته ممكن تكون صعبه، وخان بيقول له ان هو مش عارف ايه طلبه بالظبط ولكن هو يعمل كل اللي يقدر عليه. وهنري بيقول له طيب وان هو يقول له على الطلب بتاعه حالا، وفعلا بيقول له طلبه، وخان وبرين بتصدموا من الطلب ده. وتاني يوم في اجتماع الكونتات هنري بيتفق معاهم على خطه انهاء التمرد وبيسالهم لو في اي حد فيهم معترض على خطته، وهم بيقولوا له لا، وايزن بيدانه يضحك ويقول ان تابعه موهوب جدا لدرجه ان مفيش حد يقدر يعترض على خطته، وايزن بيقول الكونتات ان هو اللي هيعتني بالملك خان وعيلته طالما هم لسه بيحضروا جنودهم للمعركه، وبيسالهم لو حد فيهم معترض، وهنري بيقول له ان مفيش اعتراض وان دي فكره مثاليه، وخان بيدانه يضحك ويقول ان هم بيقترحوا لنفسهم ووافقوا على بعض، وايزن بيقول لهم بما ان الاجتماع خلص فهو يروح يرتاح وبيسيبه وبيمشي، وهنري بيقول ان هو يخرج من هنا وكمان، ولكن كنت يجي بيكلمه وبيقول ان هو محتاج يساله عن حاجه مهمه، وهنري بيستغرب ويقول هو عايز منه، وكنت ايزن بعد ما خرج بيتفاجئ ويقول هنري ما حضرش وراه ليه، وبينادى عليه ويقول ان هو مستنيه بره الخيمه، وهنري بيقول ان هو يحضر مكانه حالا ولكن بيجمع ورق الخطه الاول، وبيسال يجي هو محتاج ايه منه، ويجي بيساله هو ساعد جنوده ليه وان هو سمع ان هو مدوم بالاكل والشرب من يومين، وهنري بيقول له ان هو لقى الجنود بيعانوا فقرر يقلل من معاناتهم، ويجي بيقول له ان كميات الاكل والشرب اللي هو خرج عليهم ضخمه وان دي مش مجرد مساعده بسيطه، وبيساله هو بيخطط لايه مع جنوده، وهنري بيتفاجئ ويقول ان الشخص ده ما بيثقش فيه هو وايزن وان هو محتاج يتعامل معاه بسرعه،
ويجي بيتعصب وبيسال هنري هو بيتعامل مع جنوده وبيدعي الطيبه معاهم ليه، وبيساله عن مخططه، وهنري بيقول له ان هو بيعمل كده بس لانه هو كان مرتزق. ويجي بيستغرب وبيساله مرتزق ازاي، وهنري بيقول له ان هو قبل ما يبقى تابع لكونت ايزن كان بيملك منظمه مرتزقه صغيره، وان هو اختلط بيهم كتير وعارف قد ايه الجنود بيعانوا في الحروب. ويجي بيساله لو بيقول ان هو عمل كده مع جنوده بسبب طيبته، وهنري بيقول له فعلا. ويجي بيساله طب هو جاب فلوس الاكل بتاعت الجنود منين، وان هو مجرد تابع وما عندوش ثروه. وهنري بيقول له ان هو يتابع لكونت ايزن، وان هو يستعمل الفلوس اللي هو اخدها منه عشان يشتري الاكل، وان هو ما بيحبش يشوف الجنود بيعانوا. ويقول له ان هو ما قدرش يعرفهم كده في الاجتماع، ولكن هو بيجهز حدوات سحريه للجيش بتاعهم. ويجي وفالكون بيتفاجئوا وبيسالوا له هو يقصد الحدوات السحريه اللي جنود كونت ايزن بيستعملوها على حصانتهم، وهنري بيقول لهم فعلا وان هو كان بيحضرها على حسابه. ويجي بيتفاجئ ويقول له ان هو ما يقدرش يقبل الهديه دي منه وانها تكون غاليه جدا، وفالكون بيقول له فعلا وان هو اثبت طيبته وكرمه خلاص. وهنري بيقول لهم بس هو عايز يخلص التمرد بسرعه وما يخليش اي حد يعاني تاني. ويجي بيقول له ان هو عارف وان دي غلطتهم لانهم ما فكروش في معاناه جنودهم، وبيضلوا يشكروه بعدها وبيعتذروا له ان هم شكوا فيه، ويقولوا له ان هو شخص نبيل جدا ويستحق ثقتهم، وان هم عرفوا ليه جنودهم بيحبوه. وكنت يجي بيقول لي هنري ان هو يدفع له ثمن الاكل والشرب اللي هو جابهم، وكمان ثمن الحدوات السحريه، وان ما يقدرش يتحامل على شخص كريم زيه. وهنري بيدن يضحك ويقول له طيب، وان ما يقدرش يرفض طلبه. وبيسال يجي هو يحتاج كام حدوه سحريه عشان جيشه، ويجي بيقول له ان هو يتناقش مع مساعدينه في الموضوع وهيبعت له تقرير بالعدد اللي هم محتاجينه. وهنري بيقول له طيب، وبيدن يضحك وبيقول ان هو بيعمل ثروه من المغفلين دول. وهنري بيبص بعدها للملك خان اللي بيكون بيراقبه بعين الراعي بتاعته، وبيدن يضحك وبيقول ان هو شخص مرعب. وهنري بيتفاجئ وبيشكره، وبيروح بعدها لمجموعه من المرتزقه في الصحراء، وواحد منهم بيسالهم لو هم شافوا طلب التوظيف اللي بيوت كنت يجي وفالكو اعلنوا عنه. واحد بيقول له فعلا وان اللي هيتقبل هيضمن مركز في القوات الملكيه، وكمان هياخد مرتب وجوائز مميزه. وزميله بيقول له ان الفلوس مش مشكله بالنسبه للكونتات دول، وان هم هيضحوا باي حاجه عشان مركز الماركيز، وان هم هيقدروا يجمعوا كميات فلوس كبيره منه، وكمان هيبقوا من ضمن العائلات الاقوى في المملكه. وزميله بيقولوا فعلا وان هو قرر ينضم للقوات الخاصه بكونت يجي. وواحد منهم بيسالهم هو ليه كونت ايزن ما طلبش توظيف في جيشه برضه. وزميله بيقول ان هو سمع ان هو مش محتاج اي جنود، وان هو عنده قوه قواته، وبيقول لهم استعدوا وان متبقي 3 ايام على انتهاء عمليه التوظيف. وروح بعدها القصر كونت يجي، وبنشوف الكونت اللي رجع لبيته وهو مرهق، ويجي بيقول ان هو مش متخيل ان هو اضطر يرجع لقصره في وسط التمرد عشان يعين اشخاص في جيشه. وبيوصل في لحظتها كبير خدمه ودين وبيحيي يجي ويقول له ان في ضيف مستنيه، ويجي بيتعصب وبيساله اللي هو مهمل عشان يدخل ضيف بيته في ساعه زي دي من غير اذنه. ودين بيتاسف له وبيقول له ان هو ما كانش قادر يمنعه وان قوته اكبر منهم بكتير. ويجي بيتفاجئ وبيساله مين الضيف ده، والخادم بيقول له الدوق ارثر. وكنت يجي بيتصدم وبيقول له ان هو مرهق وده مش الوقت المناسب لنكته سخيفه. ودين بيقول له ان هو بيقول الحقيقه وان هو وصل من فتره وكان مستنيه في غرفه الضيوف. وكنت يجي بيكون متفاجئ وبيقول له هو بيعمل ايه عنده في التوقيت ده، ويقول له ودين ان هو يروح يقابله حالا. وفعلا كنت يجي بيروح يقابل الدوق ارثر، وارثر بيقول له ان هو وصل اخيرا، ويجي بيعتذر له وبيقول له ان هو كان يعرف عن زيارته وكان حضر بدري واستناه. وارثر بيقول له ما يهتمش وان دي غلطته ان هو حضر يزوره في وقت متاخر زي ده. ويجي بيكون متفاجئ ويقول ان هو سمع اشاعه عنه ان هو من اسلاف الالف عشان كده شخصيته مرعبه، وان هو بدا يصدق الاشاعه دي. وارثر بيسال يجي على اخبار التبرد واخر المستجدات اللي حصلت في الاخضاع. ويجي بيتفاجئ ويقول ان هو كان ناوي يبعت تقرير سريع ليه هو والامبراطور، وان هم هيقضوا على التمرد ده قريب وهيرجعوا العرش للملك خان. وارثر بيقول ان هو واثق ان هم يقدروا يعملوا كده، وان بسبب الاشخاص اللي زيه فالامبراطوريه تقدر تعيش مرتاحه. ويجي بيشكره، وارثر بيقول له ان هو مش مضطر يشكره وان هو بيدور على شخص زيه عشان يخدمه ويشتغل معاه. ويجي بيستغرب وبيقول له بس هو بيعمل كل واجباته فعلا، وان هو بيبلغهم بكل المستجدات في اجتماع العائلات الملكيه، وبيعمل كل حاجه الامبراطور بيأمره بيها. وارثر بيقول له لا، وان هو عايزه يشتغل معاه كرئيس واحد من العائلات الثلاثه الاقوى، مش مجرد كنت بينفذ الاوامر وخلاص. ويجي بيتفاجئ وبيساله قصده ايه، وارثر بيقول ان هو بيدعمه عشان هو يكون مركز القادم، وان مستحيل هو وباقي العائلات الكبيره يسيبوا واخد اسئله لسمعه انه بلاء زي ايزن يبقى مركز. ويجي بيكون مستغرب من كلامه وبيقول ان هو ما كانش يعرف ان هو بيكرهه للدرجه دي. وارثر بيقول له ان هو اتكلم معاه كتير ونسي الوقت، وان هو عنده مهمات كتيره لازم يخلصها، وبيقول له يستعد وان هو يعتمد عليه عشان يكون زميله بقياده العائلات الثلاثه الاقوى. وبيسيبه بيمشي وبيقول له ان هم هيتقابلوا كتير في المستقبل، وان هو ناوي يستخدمه في خططه الكتيره. وكنت يجي بيكون مصدوم ويقول ان الشخص ده مخيف جدا. ويروح بعدها لهنري اللي بيروح يكلم جبرا عن الحدوات السحريه اللي هو محتاجها، وجبرا بيقول له ما يهتمش بتكليف صناعتها وان هو يصنعها عليه في اسرع وقت.
وهنري بيقول له يهدى وان هو مش هيطلب منه يصنع ادوات سحريه قليله وان هو يصنع عدد كبير، وبيديله بعدها ذهب ويقول له ان دي المفروض تغطي تكاليف التصنيع. وجبرة بيتفاجئ ويقول له ما يقدرش يقبل فلوس من الشخص اللي انقذه، وهنري بيقول له ان دي مش فلوسه وانها من الكوينتات اللي هو هيصنع لهم الادوات السحريه، وان هو كمان مش مديون له عشان ما يقبلش فلوس. وجبرة بيقول له بس هو حاسس بالاحراج وهو بياخد فلوس من الشخص اللي انقذه، وهنري بيقول له ما يهتمش وان دي مجرد تجاره ما بينهم. وجبرة بيقول له طيب وان هو ياخد فلوس المكونات بس منه، وهنري بيشكره وبيديله هديه ويقول له يعتبر الفلوس دي هي حق المكونات والهديه دي مقابل تعبه، وبيسيبه بيمشي وبيقول له ان هو يرجع له تاني اما هو ينتهي. وجبرة بيقول له طيب وودعه، وهنري بينتقل بعدها القصر في فالفيلدي وبيستغرب ويقول ان المكان ده مختلف تماما عن اللي هو يعرفه، وبيتسال ايه اللي بيحصل. ويان بيظهر في لحظتها وبيقول ان هو حضر اخيرا وان هو كان مستنيه عشان يكلمه في موضوع مهم. وبيخلص هنا ملخص الجزء السابع من هوا. استنى الثامن، ما تنساش اللايك والاشتراك. سلام. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.